هلو يروحي، شلونكم؟ شخباركم؟ اجيتكم بعد غياب فترة. اول شي خطيبي سوى حادث، بنات اريدكم كلكم تدعوا له، تمام؟ تأذى كلش بهذا الحادث. ثاني شغلة انه هاي ايام زواج وجاي احضر وما جاي اشتغل، منتهية يعني بين ما اشوف خطيبي وارجع لبيتنا وباموري وغراضي. المهم بنات، هسه ليش ما اجلتي انه هو حادث يعني وصحته مو زينة؟ بنات ما اقدر اجل لان انا حاجزة ومطية فلوس، واذا اريد اجل انه كل الفلوس تروح وارجع احجز مرة ثانية. فهو همينه ما قبل، قال لا انا اريد شمي شوي، انا يعني حالتي مو شي، مريض وحادث، فخلني نتزوج وعادي. المهم هنا أنا مثل ما شفتوا ببداية الفيديو سويت تنظيف بشرة قبل أسبوع من الزواج، لازم أنا ما أحتاج أروح مراكز لأن هذا الشغل واختصاصي وأنا أعرف له. وهنا بدينا نحضر بحفلة توديع العزوبية. بنات هاي الشغلات قسم اشتريتها جاهزة وقسم سويتها أنا الصنصاخ. الصراحة اكتشفت إنه الصنصاخ أحسن من ما تشترين جاهز وأرخص وأصرف لك. هنا أنا جبت استيكرات توزيعة وجبت ماشات للبنات اللي يكون عمرهم متوسط، يعني بناتنا مثل بطخت وهيجي، وجبت أقلام، روج اللي هي تحديد الشفة للبنات الكبار المتزوجات، وهاي العودان يعني اللي تصير بالاستيكرات والشمعة وهيجي أمور سوقت. وبدن البنات الله يعطيهن، يعني ما قصر البنات، عمتي اللي هي ختام ونور، وأختي أم زينب، وخالتي زوجة خالي الصغير يعني اللي هي تكون خالتي، إيه هي خالتي يعني زوجة خالي. المهم لصتها عليكم زوجة خالي، بس أني إنه أقولها خالة. المهم وأختها همينة الله يسلمها ما قصرت البنية، كلش تعبت وياي، وأنا ردت أغير الموعد مال حفلة توديع العزوبية. بنات صراحة قلت مو هسه أسويه، بس البنات لا رادوا يسووا لي مفاجأة. المهم سويته مثل ما جاي تشوفون هنا، نور وأني والبنات جاي نجهز بالغراض ويعني التوزيعات وهيجي أمور. استيكرات أنا سويتهن يعني قسم من عندهن قلت لكم بالبيت. بنات أنصحكم إذا تردون تسوون حفلة توديع عزوبية خلوا كل شي تجهيزكم، يعني كل شي تسويه بديكم، نزلوا صور واستنسخوها وسووها. أول شي أوفر لكم، وثاني شي أرتب وراح يكون على ذوقكم. هنا غيرنا أكثر من مرة شكل التوزيعات يعني ومكانهن، لأن إحنا نحط ونشوف منو يطلع أحلى وأرتب. ما أعرف نسقنا آخر شي خشبي ويا وردي، طلع كلش حلو ومرتب، يعني لون فضي على خشبي ويا وردي. جهزنا الغراض وكملنا، وبديت أني يعني أصور ترندات. طلعت أهم شي ترندات للستوريات مال الانستا والانستا. طبعا الفيديو منتجته بالوحدة وقطعت المونتاج ورحت نمت صراحة البنات لأن تعبت، ورجعت هسه تقريبا الساعة 5 الصبح جاي امنتج لكم. هاي هنا، أخذت يعني زوجة خالي، ما عليكم بأخوي يصيح من الصبح. المهم، صورت لي اوتفيت مال توديع العزوبية، وهنا بديت أنا أسوي ترندات. هاي الترندات أكيد كون أخلي عليهن يعني صوت موسيقى، بس تعرفون اليوتيوب حقوق وهيجي ما قدرت أخلي كل موسيقى. وهنا البنات ما قصروا بدوا يرقصون وهيجي أمور غوشتكم. وهنا بديت أصور يعني إنه قطع الحبل وهيجي أمور. المهم بنات صورت لكم التفاصيل كلها، والحفلة يعني أكثر شي كان البنات بيناتهم يرقصون وهيجي، فتعرفون ما أقدر أصور هذا الشي، صورت لكم تصوير خاص بيا أحسن وأوفر، إنه ما أريد أضايق البنات. هاي ستيكر كذلك أنا سويته وردت أغطي هاي الكتابة صراحة، بس ما لحقت أجيبه ستيكرات وأغطي بيها. المهم هذا كان ترتيبنا العفو الحفلة توديع العزوبية، وأتمنى عجبكم، وإن شاء الله انتظروني بالفيديوهات الجاية ترتيب الجناط وهواي هواي أمور وحفلة الزفاف يعني كلهن. بنات أنا راح أنزل لكم هذا الفيديو، بس الفيديوهات الجاية ما أعرف راح أنزلهن لكم حاليا أو ورا زواجي، ما أدري. إذا فرغت يعني أنزلهن لكم هاي الأيام، وإذا ما فرغت انتظروني ورا زواجي يعني بكم يوم أقعد أمنتج لكم وأنزلكم، لأن تعرفون اليوتيوب مونتاج مو مثل الانستا. الانستا أنزل أنا كل يوم بيومه، بس اليوتيوب لا، اليوتيوب يطول، اليوتيوب مونتاج. بنات هذا الترتيب وطونا رايكم بالترتيب شنو كان ترتيب، طبعا كلش بسيط وحلو وما كلفني هواي. وهنا وصلت نهاية الفيديو، وأتمنى الفيديو عجبكم. مع السلامة.